نبدأ قولي كيف كافة البشر باسم رحيم الرحمن خالق كل شي مزيان وصلت أحلى النبي العامر وجهه بضياء جنان وصحابه في كل زمان. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم. أولا وقبل كل شيء كنشكر الناس الجدد اللي انضموا للقناة ونقول لكم مرحبا بكم. جيتوا العنوان المناسب في جعبة الكثير والكثير أقدمه لكم. اليوم غنتقاسم معكم هذه الظلمة اللي معروفة عند الشرقيين أكثر الأتراك والعراقيين على الطريقة المغربية وبتوابل مغربية. قد تفرجوا الفيديو حتى الاخر، نتمنى لكم فرجة ممتعة. Hallo allemaal, welkom bij mijn kanaal, in jullie kanaal. Kijk je de video 's ochtends, zeg ik goeiemorgen. Kijk jullie 's avonds, zeg ik goedenavond. Kijk je dit kanaal voor de eerste keer, vergeet niet te abonneren, op de bel drukken. Zo kan je alle nieuwe video's zien. Vandaag ga ik samen met jullie dolma maken. Dat is gevuld aubergine en gevuld courgette. Op Turks of Irakese manier. Blijf jullie die video kijken tot het einde. Wens ik jullie allemaal een fijne dag. وقبل ما نبداو كعادتنا دائما نصلي على الحبيب المصطفى عليه أزكى الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وندوز معكم وناخدو المقادير إن شاء الله. عندي هنا الكفتة والكمية لكم حرية الاختيار على حسب العدد ديال الخضرة اللي غادي تستعملوا. 200 غرام او 150 غرام. عندي هنايا الروز اللي مرقد عندي في الماء سخون حتى طلق ما طايبش. عندي واحد البصله اللي هي مشلضه صغير، قزبور والمعدنوس، معلقه صغيره ديال الثومه، معلقه الملحه صغيره، معلقه ديال الكمون صغيره، معلقه سكينجبير، معلقه الخرقوم، ومع نص معلقه صغيره ديال السودانيه، ومعلقه ديال التحميره. والسودانية تقدر تعوضها بالبزار او بالهريسه، لكم حريه الاختيار. والزيت البلديه، هادشي اللي محتاجين في التعميره ديالنا ان شاء الله. Ik heb hier 200 gram gehakt of 150 gram, dus gewoon precies op maat van jou gezien. Een kleine ui heb ik heel dun gesneden en klein gesneden. Koriander in plat koriander, klein lepel komijn, klein lepel gember, klein lepel kurkuma, klein lepel zout, klein lepel knoflook, klein lepel zoet paprika en half klein lepel chilipeper of peper, maakt niet zoveel uit. Rijst, klein beetje, ongeveer iets van 30 gram heb ik in gekookt water laten even een half uurtje rusten en toen heb ik de water weggehaald. De rijst is niet gekookt. En olijfolie, 6 grote lepel. Dat hebben wij nodig. ومن بعد ما عمرت الأوبيجين ديالي وكوشيت. Ik heb nu alle aubergine en courgette ingevuld met gehakt. Ga ik de binnenkant van aubergine en courgette ga ik gewoon mixen met saus tomaat. En dat wordt saus waar wordt die aubergine en courgette gekookt. من بعد ما ساليت
كملت الاوبيجين ديالي والكوشيط ديالي عمرتهم. غناخد الصوص طوماط اللي سبق لي صوبتها عندي في الدار، ولا اللي ما عندوش يقدر يصوب صوص طوماط طبيعيه يطحنها ويزيد ليها البابه ديال القرعه وديال الدنجال ما رميتهمش، هما اللي غادي يوليو الصوص فين غادي يطيب داك القرعه ديالنا، وهي باش غادي نسقيو الروز ديالنا ان شاء الله. غنزد عليه نخليه يطيب. طنجره اخرى غادي ناخذ طنجره غندير فيها 2 معالق كبار ديال الزيت الروميه او البلديه، لكم حريه الاختيار. وغادي ندير الرز ديالي اللي سبق لي سلقته في الماء مع الملحه، وهاد الطريقه شاركتها معكم في العديد والعديد من الفيديوهات عندي، اللي بغاها يرجع الفيديوهات القدام غادي يلقى الطريقه كيفاش صوبته، وغادي نخلي لكم الرابط في هنا الفوق في الفيديو كيفاش الطريقه ديال الرز طيبها من فيديو اخر. هنا خديت شويه ديال الزعفران الحر اللي مطحون مع السكر وزعفران صاين، غنزيد له الماء سخون وهو باش غادي نسقي الرز ديالي. De rijst heb ik al van tevoren gekookt in water met zout. Ik heb wel vaak met jullie gemaakt in het kanaal. Je kan gewoon terug naar oude video's, daar kan je zien hoe heb ik dat gekookt als je hebt nooit gezien. En heb ik gewoon een beetje zafaraan, compleet een beetje zafaraan gemixt met suiker. Heb ik gekookte water bij gedaan, ongeveer een half kop. Er wordt de rijst gewoon gekookt. Hier heb ik zelf de kruiden, die heb ik bij de gehakt gebruikt, heb ik ook bij de saus gebruikt. Alleen hier heb ik een beetje van die cardamom toegevoegd, die binnenkant van cardamom. هنايا استعملت نفس المقادير ونفس العطرية اللي استعملت في الكفتة الداخل، غير هنايا زدت هذه الإضافة اللي زدت لها هي زدت لها شوية ديال الهيل، غير الداخل ديال الهيل. غنزيد له كاس نص كاس ديال الماء والزيت البلديه من بعد، وغادي نزيد نخليه يطيب ونشوفكم فاش يطيب ان شاء الله. Ik heb hier half kop water bij toegevoegd en olijfolie zeker, en zeker jullie straks als die gaar is. هذه هي النتيجه ديال القرع ديالنا اللي معمر الاوبيجين فاش طاب. الصوص عاقده، الروز مفكوك حبه حبه ما شاء الله، ما لصق ما والو، طعمه لذيذ جدا. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه، صراحه تستحق التجربه 100%. Zout zien die aubergine is gaar, die courgette is gaar, die saus is echt dik, de rijst is echt heel lekker geworden. Ik hoop dat gaan jullie wel proberen. Dat is onze dolma. Ik heb het gewoon geserveerd met saus tomaat en met yoghurt. Ik heb de yoghurt al eerder gemaakt met ander saus. Die ga ik de video nog binnenkort met jullie samen delen. Waar jullie zien waar kan je gewoon een yoghurt saus met ander smaak maken. Dankjewel voor kijken. Dankjewel voor volgen. Ik hoop dat gaan jullie willen proberen. Hebben jullie geprobeerd? Vergeet niet een comment achter te laten, een duimpje achter te laten. Volg je mijn kanaal niet. Niet vergeten subscribe, abonneren, op de bel drukken om alle nieuwe video's binnen te krijgen en te zien. Dankjewel voor volgen, dankjewel voor kijken en tot de volgende video inshallah. Doeg doeg. هذه هي النتيجة ديال الدولمة اللي صاوبت معكم، والروز شتو كي داير ما شاء الله تبارك الرحمن، ما مجموع ما معبج ما والو، مفتوح بحال فورتيه في الكسكاس. سرفيتها مع لاصوص ديال المطيشه اللي شتو اللي طابت فيها الاوبيجين واللي طاب فيها الدنجال والقرع، ودرت معاها الياغورت اللي مازال غادي نشارك معكم وصفه اخرى ان شاء الله بالياغورت ايضا، ولكن بمذاق مختلف بصوص لذيذ جدا. نتمنى تجربوا الوصفه وتخليوا لي في التعاليق كيفاش جاتكم، زوينه ولا لا. شكرا لكم على المشاهده، شكرا لكم على المتابعه، اتمنى انك كنت خفيفه على قلوبكم، استفدتوا شي حاجه في هذا الفيديو. شكرا لكم على المتابعه، شكرا لكم على المشاهده، شكرا على التعاليق الجميله اللي كتخليوا لي بحالكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، تركتكم بين ايدي الرحمن ليرعاكم، والى الفيديو المقبل ان شاء الله. ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائده على الجميع. وأقول لكم يتجدد موعدنا إن شاء الله في فيديو قادم. أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.